ناديتي على ابنك 4 مرات وهو واقف قدامك وساكت كأنك مش موجودة؟ مشهد بيحرق الأعصاب صح؟ بس غالبا مش هو اللي بيطنشك. كتير من الأطفال مش بيستجيبوا للنداء بصوت عالي من بعيد، ده مش عناد، بس عشان هم لسه بيتعلموا مهارة الانتقال في التركيز. يعني ممكن يكون مركز في حاجة تانية ودماغه حرفيا مش سامعاكي بشكل كامل. في طفل مامته بتنادي عليه وهي في المطبخ، ياسين ياسين يا ياسين، وهو قدامها وماسك اللعبة وبيلعب عادي جدا ولا كأن حاجة بتحصل. لكن لما قربت لمست كتفه، نزلت لمستوى نظره وقالت له وهي عينيها في عينه، ياسين تعالى يا حبيبي محتاجين نحضر الغدا سوا. رد فورا وابتسم كمان. عشان كده قبل ما تتعصبي او تزعقي جربي ال3 خطوات دول. انزلي لمستوى نظر الطفل، المسي كتفه بهدوء، ناديه باسمه وقولي له بالظبط انت عايزه منه ايه. هتفاجئك النتيجه وطفلك هيفهمك اسرع بكتير. لو حابب تتعلم تعديل سلوك وتدخل المجال كاخصائي تعديل سلوك، عملت لك كورس مجاني تقدر تتعلم منه اساسيات تعديل السلوك وبسهوله. سجل من خلال اللينك في الكومنت.